في ليلة هادية كانت البنت قاعدة جنب جدتها في الأوضة اللي دايماً ريحتها شبه ذكريات قديمة. وساعتها الجدة فجأة قالت بصوت واطي: "انتي سامعة يا بنتي؟" البنت اتلخبطت وبصت حواليها. "سامعة إيه يا تيتا؟" الجدة مدت إيدها تحت الكنبة وطلعت صندوق خشب قديم شكله متغبر ومتهالك، وقالت وهي بتزق نفس طويل: "الصندوق ده عمره ما اتفتح من أكتر من 40 سنة." 40؟ ليه يا تيتا ما فتحتيهوش؟ الجدة بصت للصندوق كأنه بيحكي لها أسرار محدش يعرفها، وقالت: جواه رسالة كتبتها لأمك بس عمرها ما وصلت لها. البنت قربت أكتر، قلبها دق. ليه؟ الجدة سكتت لحظة وبصوت كله ندم قالت: لأن يوم ما خرجت كنت زعلانة منها، وهي كانت عايزة تقولي كلمة بس ما اديتهاش فرصة، وكنت فاكرة إنها هترجع. صوت الريح خبط في الشباك والأوضة بقت ساكتة بطريقة تخوف. الجدة فتحت الصندوق بإيد بترتعش. جواه كانت ورقة صفرة قديمة جداً. الجدة ادتها للبنت وقالت: اقريها، يمكن قلبك يفهم قلبي. البنت فتحت الورقة ولما شافت الخط اتجمدت. الورقة مش مكتوبة بخط الأم، الورقة مكتوبة بخط قريب منها جداً، خطها هي. البنت بصوت بيرتعش: تيتا، دي مش خط ماما، دي خطي أنا. الجدة ابتسمت ابتسامة فيها دمعة قديمة وقالت: عارفة، علشان الرسايل اللي ما وصلتش ساعات بتلف وترجع لصاحبها الحقيقي. الكلمة اللي ما اتقالتش بتفضل عايشة جوانا لحد ما نسمعها. البنت بقت مش فاهمة حاجة. بس يا تيتا، الورقة مكتوب عليها تاريخ النهاردة. الجدة حطت إيديها على إيد البنت وقالت بنبرة أهدى من النسمة: يا بنتي، الزمن ساعات بيبعت لنا رسالة عشان نصالح نفسنا قبل ما نصالح الناس. يمكن اللي كان بيني وبين أمك اتقفل، بس اللي بينك وبيني لسه مفتوح. ولو اتعلمتي حاجة، اتعلمي ما تسيبيش كلمة حلوة جواكي، قوليها قبل ما تتحول لرسالة ما توصلش. البنت ضمت الجدة والجدة قالت آخر جملة بصوت بيطبطب: الحب مش بيضيع، هو بس بيستنى حد يسمعه.